المتساهم الآخر اسمه حسيب سعيد. الحمد لله رب العالمين الذي جعل الأرض مراسا لعباده الصالحين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الحضور الكرام، أقدم لكم اليوم كلمة عن قضية هي جرح الأمة الإسلامية، قضية تفوق الوصف، قضية فلسطين. فلسطين ليست مجرد أرض، بل هي مصر النبي صلى الله عليه وسلم، والأرض المباركة التي بارك الله فيها وحولها. قال الله تعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. إخوتي في الله، فلسطين تتعرض للاحتلال والقهر منذ عقود طويلة. أرضها تسلب وشعبها يقتل ومقدساتها تدنس. فهل يعقل أن ننسى هذه القضية؟ لا وكلا، حيث قال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. إخوتي الأعزاء، إن فلسطين قضية العقيدة والتاريخ، هي أرض الإسراء والمعراج ومحط أنظار المظلومين والموحدين. قال الله تعالى: ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. كما أن فلسطين ليست قضية شعب فقط، بل هي قضية أمة كاملة. تعاوننا ووحدتنا في منصرتها سبيل العزة والقوة. علينا أن نغرس في قلوب أطفالنا حب الأقصى والإيمان بحريته. نسأل الله تعالى أن يحرر فلسطين، وأن يوحد صفوف المسلمين، وأن يجعلنا ممن يقيمون العدل وينصرون المظلومين. مع السلامة.